السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا فيديو مهم جدا عن الباي وأخبار الباي وكل التطورات اللي بتتم. خليك معانا عشان تعرف معلومات مهمة، واشترك معانا وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. باي في الصدارة. التحالف التاريخي بين باي وشبكة ستيلر والمعايير العالمية اللي خلتها تتفوق على البنوك. اسمع يا رائد، في تحالف ضخم بيحصل دلوقتي ومعظم الناس لسه مش مدركة حجم الحقيقة. تحالف ممكن يكون نقطة التحول الحقيقية في مستقبل النظام المالي الرقمي. التحالف بين شبكة باي وشبكة ستيلر، وده مش مشروع كريبتو عادي، ده جسر حقيقي بيتبني بين النظام المالي القديم وعصر الويب 3. في يوم 14 أكتوبر 2025 الدكتور نيكولاس كوكاليس رئيس قسم التكنولوجيا في شبكة باي أعلن رسميا عن بدء التكامل عميق بين باي وستيلر، وده مش مجرد تسريح أو تعاون رمزي، ده مشروع تقني ضخم بيهدف لربط أكثر من 60 مليون مستخدم من مجتمع باي. بنية ستيلر الخاصة بالتمويل اللامركزي الديفاي. عشان تفهم حجم الحدث ده لازم تعرف ان ستيلر وحدها من اقدم واقوى الشبكات في مجال المدفوعات العابرة للحدود والعقود الذكية، لكن دايما كان ناقصها عنصر اساسي: المستخدمين الحقيقيين. وهنا بتيجي قوة باي نتورك. باي عندها قاعدة مستخدمين فعالة اكثر من اغلب مشاريع الكريبتو مجتمعة. يعني باختصار، ستيلر بتوفر التكنولوجيا والبنية التحتية، وباي بتوفر الناس والثقة، والنتيجة شراكة ممكن تغير شكل الويب 3 بأكمله. التحالف ده هيخلي مستخدمي باي يقدروا يدخلوا على تطبيقات التمويل اللامركزي ويتداولوا أصول المرمزة الحقيقية RWA ويعملوا تحويلات مالية دولية مباشرة من خلال منظومة باي. السر في ده كله هو العقود الذكية لستيلر اللي بتتميز بسرعة عالية جدا وقدرة ضخمة على معالجة المعاملات. والأغرب من كل ده، منظومة ستيلر بدأت فعليا تتفاعل علنا مع هذا الدمج. مشاريع كبيرة بتتكلم عن التعاون على منصة اكس اللي هي كانت تويتر سابقا. محفظة لوميكسو واحدة من أهم محافظ ستيلر نشرت في 16 أكتوبر إن دمج باي ممكن يدخل أكثر من 60 مليون مستخدم جديد في منظومة ستيلر، وده معناه ضخ سيولة هائلة وزيادة كبيرة في النشاط. مشروع براشو ركز على تطوير الجسور بين شبكة الديفاي المختلفة والمؤسسة. في 18 أكتوبر إنه جسر لامركزي مستقل يربط بين شبكة باي وطبقة التمويل اللامركزي في ستيلر. في الجسر ده إنه في صانع سوق آلي AMM مصمم مميز ليستوعب حجم المستخدمين باي الضخمة. كمان محفظة سكوبولي نشرت في 9 أكتوبر عن تعاون باي وستيلر وربطه بترقية بروتوكول ستيلر كوري V23.0.1 اللي بيزود سرعة المعاملات والاستقرار وبيفتح الباب لتطبيقات جديدة مستوحاة من نموذج باي. كل التاريخ ده بيتأكد ان اللي بيحصل مش مجرد دعاية، في تكامل فعلي بيتم بالفعل خلف الكواليس، وده معناه انه خلال الشهور الجاية ممكن نشوف اول تطبيقات خاصة بشبكة ستيلر بشبكة باي بشكل مباشر، مش مجرد وعود. طيب ليه باي مختلفة عن باقي مشاريع الكريبتو اللي بيكتمل بالفعل وفشلت؟ لان باي بتتحرك بعقلية مؤسساتية مبنية على معايير دولية، مش بعقلية عملة رقمية جديدة. هي بتبني نظام مالي مجتمعي منظم على أسس علمية. المعيار الأول ISO 31000، وده معيار عالمي لإدارة المخاطر، بيقدم خطوة واضحة لتحديد وتحليل ومتابعة المخاطر، وبيستخدم في البنوك والحكومات والشركات الكبرى في الوقت الحاضر كله. لكي نتكلم عن معيار ISO 2022 اللي هو خاص بالتبادل بيانات المعاملات البنكية، باي بالفعل متوافقة مع معيار ISO 31000، وده أوسع وأشمل لأنه بيتعامل مع العديد من المالية والتشغيلية. وده بيثبت ان باي مش بتفكر كمشروع كريبتو، دي بتفكر كمؤسسة مالية رقمية عالمية. والمعيار الثاني ISO 5001، وده خاص بأنظمة إدارة الطاقة. باي بتطبق أساليب مدروسة لتقليل استهلاك الطاقة وتحسين أداء الشبكة وضمان الاستدامة في استخدام موارد الأجهزة. المعيار الثالث ISO 4501، وده معيار خاص بالصحة والسلامة المهنية، وبيضمن أن الأنظمة الداخلية الباي
شغالة في بيئة آمنة ومنظمة حتى في بيئة لا مركزية، وده نفس المعيار اللي بتستخدمه شركات عالمية ضخمة، بس هنا مطبق لأول مرة على الويب 3. باختصار، باي مش بتتحرك بعدد كبير من المشاريع الكريبتو، هي بتبني قاعدة مؤسسية حقيقية متجمع بين المجتمع والتكنولوجيا، وفي المقابل ستيلر بتقدم البنية المالية القوية اللي هتربط باي بالأنظمة البنكية والأسواق العالمية. التحالف ده بيحول باي من مجرد شبكة اجتماعية رقمية إلى نظام مالي متكامل وقابل للتوسع عالميا، وده أول مشروع ويب 3 يتحرك بهذا المستوى من النضج والتنظيم. ببساطة، تحالف باي وستيلر مش مجرد عنوان أو دعاية، دي خطوة استراتيجية بتجمع بين التكنولوجيا والمجتمع ومعايير عالمية. باي بتوفر المستخدمين والثقة، وستيلر بتوفر أدوات البنية التحتية البشرية، وسوا بيبنوا جسر حقيقي بين النظام المالي القديم واقتصاد الويب 3 الجديد. العالم كله بيتكلم عن اي اس او 2022، وباي خلاص متوافقة مع اي اس او 31000. بين الامان للجميع، باي بتبني اللي البنوك لسه بتحاول تفهمه. باي مش مجرد كريبتو، باي نظام مالي اجتماعي حقيقي. اللي بيحصل مش تجربة، ده ميلاد شبكة بتتحرك بشكل واضح واهداف.